في الموعد الدستوري المحدد أحال مجلس الوزراء إلى مجلس الأمة برنامج عمل الحكومة مرتكزا على 3 محاور رئيسية، هي تعزيز النزاهة وتطوير الأداء الحكومي والتحول الرقمي. هناك أمور تتكرر معنا في كل برنامج عمل الحكومة من خلال الفترة الماضية. يجب أن نرى حقيقة تغيير واضح من خلال هذا البرنامج، وبالتالي سيكون تعليقنا واضح أكثر عندما نقرأ هذا البرنامج. النواب طالبوا الحكومة بالجدية في التوجه نحو الحكومة الرقمية والإصلاحات المرتقبة. ايش كثر سمعت فيه، وكم المواطنين اللي شبعوا واحنا نسمع ان حكومة الكترونية، حكومة رقمية، حكومة ورقية. يا عمي احنا نبي شيء واحد، يا حكومة نبي تسهلون الاجراءات حق المواطنين، يكفي تصريحات، يكفي ان ما يتم دغدغة فيها مشاعر المواطنين. اليوم والله احنا كثر ما نحاسب وكثر ما نسائل الوزراء، المشكلة لم تتغير، الوزير غير قادر على إدارة وزارته. آن الأوان أن يكون هناك جدية ونحاسب المسؤولين. أنا أسألكم بالله، كم تصريح لأحد الوزراء أو المسؤولين الوكلاء في الوزارات على أن يتم علاج لمشاكل معينة مثل مدينة الحرير وعندك الوظائف والإسكان، وإلى اليوم لم يتم حلها. برنامج عمل غير تقليدي اعتمده مجلس الوزراء يستهدف التركيز على مقومات تجسيد الأمر السامي بمواجهة الفساد، فضلا عن 8 متطلبات تشريعية و4 مبادرات لتعزيز النزاهة. لتلفزيون المجلس، طارق السهو.